السلام عليكم مشاهدينا، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ اموركم هانيه؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله غنشارك معكم الطاكوس منزلي بالعجين السائل. كيجي رائع، كيجي بنين بزاف وسهل التحضير. اهم شيء عندنا هنايا 3 الكيسان في المقادير ديال الدقيق الفورص، نوعية جيدة. عندنا ملعقة ديال السكر مع مراش، راس ملعقة ديال الملح، غنديرو 2 معالق ديال الزيت العادية، وغنديرو 3 د الكيسان ديال الماء، نفس عبار دقيق والماء، 3 د الكيسان، 3 د الكيسان مع 2 معالق ديال الزيت وملعقه ديال السكر والملح حسب الذوق. هذا هما المكونات. غنخلطو المكونات ديالنا جيدا بالخلاط اليدوي او بالخلاط الكهربائي اللي بغيتو. انا غنستعمل غير الخلاط اليدوي. دابا غنزيد واحد الكاس ديال الماء، دابا غنخلط جيدا حتى يكون عندي الخليط متجانس. مرحبا بكم، الف مرحبا في قناتكم وصفاتي، دائما مع الشهيوات السهلة والسريعه والمجربه. نتمنى اللي مازال ما اشتركش يشترك، تفعلوا زر الجرس باش يوصلكم دائما الجديد ديالي، وشجعوني ب les likes ديالكم. الى عجبكم الفيديو partagez مع الاصدقاء والاحباب باش تعمل فائدة. هادشي فضل ليس امرا، وشكرا لكم بزاف بزاف. الا بغيتو تخليو لي ال commentaire اراء ديالكم في ال commentaire، اي حاجة غنطبقها معكم ان شاء الله. دابا خلطت الخليط ديالي مزيان، ما كنخليهش يرتاح، داك الساعة كنطيبوه، كنديرو في المقله باردة، كنديرو فوق البوطه على النار مهيله. دابا صافي قلبتها، هاد العجين رائع وناجح 100%، غير جربوه وعينيكم مغمضين، ما تخافوش غيضيعكم ولا شي حاجة. هذا هو الكمية اللي كملت، شوفوا معايا جا رطب ومنفخ، والطريقة كيف ما شفتوا معايا سهلة. دابا صافي كملت الخبز ديالي، غنديرو فوق المنديل، غنغطيه باش ما ينشفش ليا الخبز ديالي، وغندوزو نوجدو الحشو. عندي هنايا sauce tomate وجدته في الدار، درت 3 المعطيشات او الطماطم، 3 حبات مع 3 حبات ديال الثومه مع شوية زيت الزيتون، درتهم في واحد الكاسرونه، خليتهم حتى طابو. من بعد طحنت كلشي ورجعتها المقله، شحرتها شي شوية، زدت ليها شوية د السنيده، شوية د المعطيشات الحوك. صافي دابا حيدتها، وفي المقله الثانية غنديروا شوية د الزيت مع البصله كبيرة مشلطه، وغنديروا صدر ديال الدجاج، درت شوية د الملحة،. حتى طيح شوية د البصله، عاد غنديرو صدر الدجاج او صدر ديال ال bébé، بحال بحال اللي متوفر ديروه. دابا غنشحر البصله مع الدجاج وغنديرو العطريه. غندير ربع ملعقة ديال الابزار، نص ملعقة ديال سكينجبير، نص ملعقة ديال التحميره وبابريكا، شوية د الخرقوم. الملحة درتها في الاول، ما غاديش نزيدها حتى نذوق، عادي الا خصتني الملحة غنديروا الملحة. صافي دابا وجدت كلشي، sauce frites وهذا والدجاج مع البصله، وغنحتاج الزيتون والمايونيز. دابا غنوجد معكم الصلصه باش غندهنوا الطاكوس ديالنا. غنديروا شوية د ال sauce tomate مع المايونيز، غنخلطهم مع بعضهم. ودابا غنبداو نعمرو التاكوز ديالنا. هذا البانيني ديالي كيسخن. شوفوا الخبز ديالي كيف كيبان لكم، كيبان خفيف ومهوي. كنتمنى ان شاء الله تجربوه على هذه الطريقة. جا التاكوس بنين بزاف والخبز جا هشيش ورطب، واهم شيء دغيا كيوجد، ما كيشدش لينا الوقت، ماشي بحال الخبز ديال طاكوس اللي كنعجنو كنسرحو كنطيبو كيشد لينا الوقت. اما هذا ما كيشدش الوقت نهائيا، دغيا كيوجد. دابا غنديروه في بانيني. كندهنو بالصوص وكنديرو الدجاج مع البصله، كنديرو فريت او بطاطا مقلية، كنديرو الزيتون. الحشو اختياري، ديروا اللي بغيتو، الكفتة، كفته ديال البقري، كفته ديال الدجاج، ماشي مشكل. دابا صافي كملت الكمية اللي عندي ديال الطاكوس، طيبتهم كاملين وجا على هذا الشكل، جا بنين بزاف. كنتمنى منكم ان شاء الله تجربوا على هذه الطريقة، جا رائع وسهل التحضير. كنتمنى ان شاء الله فيديو ديال اليوم عجبكم، بارطاجيو مع الاصدقاء والاحباب، ما تنساونيش les likes. جزاكم الله خيرا.